ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي أدخلني مدخل صدقي وأخرجني مخرج صدقي واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. سبحان الله. betul labbaik Allahumma labbaik labbaik Allahumma labbaik والسلام على رسول الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت ربنا آتنا ربهم إلى صراطنا ولا إله إلا الله سبحان الله ولا إله إلا الله سبحان الله ولا إله إلا الله ولا إله ربنا آتنا في الدنيا حسنة بسم الله الله أكبر بسم الله الله أكبر
Gracias.